السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في الفيديو الأول من فيديوهات دروس السنة الثانية بكالوريا خيار فرنسية، يعني البكالوريا الدولية. يعني قبل ما نبداو، إذا كنتوا كتشاهدوني أول مرة ما تنساوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس باش دائما يوصلكم الفيديو ديالي، لأنني يوميا غنبقى نحط لكم الفيديو في لاشين وغنرافقكم إن شاء الله طيلة هذا الموسم الدراسي بالدروس والتمارين وبكاع داكشي اللي احتاجتم. يلا نبداو على بركة الله في الدرس الأول. بالنسبة للعنوان ديال الدرس كونتينيتي دون فونكسيون نيميريك. البارتي الأولى في هذا الدرس هذا هي كونتينيتي اون ان بوين. إذا قبل ما نكتبوا لا ديفينيسيون ديال لا كونتينيتي دون فونكسيون اون ان بوين، يعني اتصال ديالها في نقطة، نتعرفوا بعدا على هاد لا نوسيون ديال لا كونتينيتي غرافيكمون. إذا نشوفوا معايا هاد جوج المنحنيات هادو. هذا لا كورب ديال واحد لا فونكسيون اف، وهذا لا كورب ديال لا فونكسيون جي. اذا شنو كتلاحظوا هنا بالنسبه يعني غير من الشكل شنو كيبان لكم؟ ان لا كورب ديال لا فونكسيون اف يعني مستمر ما متقطعش، ولا كورب ديال لا فونكسيون جي يعني متقطع في واحد النقطه، متقطع هنا، متقطع في هذه النقطه هذه اللي الافصول ديالها اكس زيرو. اذا شوفوا معايا هنا لا كورب الاولاني، الا بغينا نحددوا ليماج ديال اكس زيرو، ليماج هنايا هاد اكس زيرو كينتمي للمحور الافاصيل لاكسيس ابسيس. باش كنمثلوا ليماج ديال اكس زيرو الطريقه راكم عارفينها، يعني كنديروا لا بروجيكسيون، لا بروجيكسيون اورتوغونال على المنحنى. يعني كنرسم واحد المستقيم عمودي وكيمر من اكس زيرو حتى كنقطعوا لا كورب، وكنديروا عاوتاني لا بروجيكسيون سور لاكس دي زوردوني. هذه هي ليماج ديال اكس زيرو، اف دو اكس زيرو هي هذه. الى اعتبرنا مثلا واحد اكس كيقرب لاكس زيرو، وملي كنقولوا اكس كيقرب لاكس زيرو يعني ممكن يقرب لاكس زيرو من اليسار ولا من اليمين. نعتبروا مثلا اكس زيرو هنايا، اكس هنايا كيقرب لاكس زيرو. فين غتكون ليماج ديال اكس؟ يعني غنقارنوا دابا ليماج ديال اكس مع ليماج ديال اكس زيرو. يعني كيفاش غتكون ليماج ديال اكس؟ غنديروا نفس الطريقه هنا، نديروا لا بروجيكسيون ديال اكس سور لا كورب بوي سور لاكس دي زوردوني، يعني اف دو اكس. الى زاد اكس قرب شويه لاكس زيرو، الى كان مثلا اكس هنايا غنديروا لا بروجيكسيون سور لا كورب بوي سور لاكس دي زوردوني اف دو اكس. كلما اكس قرب لاكس زيرو كلما اف دو اكس كتقرب لاف دو اكس زيرو. الى كان مثلا اكس هنايا اكس، ان اف دو اكس غيقرب بزاف لاكس زيرو. نشوفوا عاوتاني على اليمين، نعتبروا اكس هنا على يمين اكس صفر اكس، وغنشوفوا ليماج ديال اكس واش حتى هي كتقرب ليماج ديال اكس زيرو. اف دو اكس الى زاد اكس قرب لاكس زيرو، الا كان اكس هنايا ان ليماج ديال اكس حتى هي كتقرب ليماج ديال اكس زيرو. يعني كون اكس طون فيغ اكس زيرو سوا ا غوش سوا ا دروات، ان اف دو اكس طون فيغ اف دو اكس زيرو. يعني تنكتبوا هنا ان الليميت ديال اف دو اكس، هذا هو هي الديفينيسيون ديال لا ليميت كون اكس طون فيغ اكس زيرو. كون اكس طون فيغ اكس زيرو عندما يؤول اكس الى اكس صفر كتساوي، يعني ملي كيقرب اكس لاكس زيرو، فين كيقرب هاد اف دو اكس كيقرب لاف دو اكس زيرو، يعني ليماج ديال اكس زيرو. يعني كما كتلاحظوا ان هاد لا كورب هذا المنحنى ديال لا فونكسيون اف متصل في البوين اللي عندها لابسيس اكس زيرو. يعني تنقولوا ان لا فونكسيون اف اي كونتينيو اون اكس زيرو. لا فونكسيون اف اي، هذه هي لا ديفينيسيون ديال لا كونتينيوتي، اي كونتينيو اون اكس زيرو. مزيان، هذا بالنسبه لا كورب دو لا فونكسيون اف.
ننتقلوا دابا لا كورب دو لا فونكسيون جي. اذا من الشوفه الاولى كيبان لنا هاد لا كورب متقطع في واحد النقطه اللي الافصول ديالها اكس 0. اذا نشوفوا واش غيوقع بالنسبه لا ليميت. نحددوا اولا ليماج ديال اكس 0 باغ لا فونكسيون جي. نستعملوا لا بروجيكسيون بنفس الطريقه باش حددنا ليماج ديال اكس 0 بلا فونكسيون اف. نديروا لا بروجيكسيون sur la courbe puis sur l'axe des ordonnées. هذه هي ليماج يعني جي دو اكس 0. جي دو اكس 0 وي. اذا نفس الطريقه هنايا غناخذوا واحد اكس كيقرب لاكس 0، غناخذوه من يعني من اليسار وناخذوه عاوتاني من اليمين ونشوف واش غيوقع لهاد ليماج ديال اكس. نبداو بناخذوا اكس كيقرب لاكس 0 اغوش، يعني اكس طونفير ا اكس 0 اغوش. يعني نحددوا ليماج ديال اكس باغ لا فونكسيون جي. ليماج ديال اكس هي هذه جي دو اكس. نزيدو نقربو شويه الاكس 0 مثلا هنايا اكس ليماج دو اكس 0 دو اكس يعني جي دو اكس. نزيدو نقربو شويه اكس جي دو اكس. اذا هنا كلما كيقرب اكس لاكس 0 من اليسار ان ليماج ديال اكس حتى هي كتقرب لجي دو اكس 0. نشوفوا واش نفس الحاجه غنلقاوها بالنسبه الى قربت اكس من اكس 0 على اليمين. نعتبروا مثلا اكس هنايا اكس، نعتبروا اكس ليماج ديال اكس هي هذه جي دو اكس. نزيدو نقربوا شويه اكس لاكس 0 جي دو اكس. نزيدو نقربوا شويه جي دو اكس. اذا شوفوا معايا هنايا ملي كيقرب اكس لاكس 0 من اليمين واش جي دو اكس كتقرب جي دو اكس 0 يعني كتبقى بعيده عليه. يعني ما عمرها توصل مثلا كلما قرب اكس لاكس 0 من اليمين ان جي دو اكس ما كيوصلش جي دو اكس 0. اذا علاش كيبان لنا هذا المنحنى هذا متقطع في اكس 0. يعني هنا على اليسار كون اكس طون فيغ اكس 0 à gauche عندنا جي دو اكس طون فيغ جي دو اكس 0. لكن على اليمين لا، اللي كيقرب اكس لاكس 0 من اليمين ان جي دو اكس ما كتقربش واخا كتقرب كتبقى بعيده عليه. يعني ان جي دو اكس كتبقى بعيده على جي دو اكس 0. تنقولوا ان لا فونكسيون جي ني با كونتينيو يعني غير متصله اون اكس 0، لان الداله جي غير متصله في اكس 0. الا بغينا نكتبوا هنا ليميت مثلا شحال كتساوي الليميت ديال جي دو اكس. هنا ما يمكنش نهضروا على الليميت ديال جي دو اكس كون اكس طون فيغ اكس 0. هنا غنهضروا على اليمين واليسار. كون اكس طون فيغ اكس 0 اكس يعني من اليسار اكس صغر من اكس 0 هنا تساوي جي دو اكس. ولكن ليميت جي دو اكس كون اكس طون فيغ اكس 0 à droite différent de جي دو اكس. يعني هنا النهايه على اليسار ديال اكس 0 كتساوي هنا جي دو اكس 0. هنا الليميت ديال جي دو اكس كون اكس طون فيغ اكس 0 à gauche كتساوي الصوره ديال اكس 0 وهنا كتخالف الصوره. تنقولوا هنا ان لا فونكسيون جي ني با كونتينيو اون اكس 0. تيبان لكم غير من الشكل. يلا دابا نكتبوا لا ديفينيسيون ديال لا كونتينيتي دون فونكسيون نيميريك اون ان بوين. ديفينيسيون soit f
une fonction définie sur un intervalle i. Et x0, un élément de i. On dit que f est continu et continu et continu en x0 si. هذه هي دابا لا ديفينيسيون جينيرال اللي غنبقاو نستعملو في الاجابه على التمارين. soit f une fonction définie sur un intervalle i et x0 un élément de i, x0 واحد العنصر من المجال i. on dit que f est continu en x0 باش تكون f متصله في x0 ستحقق لنا هذه المتساويه هذه. خصنا تكون limite f de x quand x tend vers x0 est égal f de x0. خصها تكون لا ليميت ديال f de x quand x tend vers x0 تساوي ليماج ديال x0 par la fonction f. هذه هي الديفينيسيون اللي غنبقاو نستعملو في التمارين، هي هذه. هذا هو التعريف الاول في هذا الدرس، لا كونتينيتي اون ان بوين. الا باش تعرفوا كيفاش كتطبق هادشي في التمارين نديروا واحد دوز اكزومبل. بالنسبه للإكزومبل الاول soit f la fonction définie par f de x est égal à x à la puissance 3 moins 8 sur racine carrée x au carré plus 5 moins 3 si x différent à 2 et f de 2 est égal à 18. La question est étudier la continuité de f en x0 est égal à 2. يعني قال لك ادرس اتصال ديال f في x0 يساوي 2. إذا غنستعمل هذه لا ديفينيسيون هذه باش ندرسوا لا كونتينيتي. غنحسبوا اولا لا ليميت de f de x quand x tend vers x0 يعني quand x tend vers a2 وغنقارنوها مع ليماج دو 2 اللي هي عطاوها لينا كتساوي 18. نحسبوا ليميت ديال f de x ليميت f de x quand x tend vers a2. بالنسبه لهذا الدرس راه مرتبط اساسا بالنهايات بلي ليميت، يعني الا ما ضبطوش الليميت مزيان ما يمكنش تفهموا هذا الدرس هذا. هي الدرس كله كنستعملوا فيه لي ليميت، لا كونتينيتي لا ديريفابيليتي لا ايتود دي فونكسيون كلها كنستعملوا فيهم لي ليميت. راه درت لكم لي فيديوهات على لي ليميت راه غتلقاوهم في الديسكريبسيون باش تزيدوا تراجعوا مزيان لي ليميت. Limite de f de x quand x tend vers a2 est égal limite x tend vers a2 x à la puissance 3 moins 8 sur racine carrée x au carré plus 5 moins 3. يعني اول حاجه غنديرو في لي ليميت هي غنعوض هنا x بجوج 2 à la puissance 3 هي 8 moins 8 0 racine carrée 4 plus 5 هي 9 racine 9 هي 3 moins 3 هي 0. لقينا هنا 0 sur 0 شنو هو فورم انديتيرميني 0 sur 0. وملي كنلقاو فورم انديتيرميني كنستعملوا شي تقنيه من التقنيات، اما مثلا الضرب في المرافق ولا التعمير ولا هنا بالنسبه لهذه فيها الغاسين كاري اوتوماتيكمون غنستعملوا لو كونجوغي لا مولتيبليكاسيون بار لو كونجوغي الضرب في المرافق. يعني باش نحيدوا هذا الجذر المربع هذا est égal limite x tend vers 2 x à la puissance 3 moins 8 facteur هنا المرافق ديال نكتب على هذا المقام racine x au carré plus 5 moins 3 facteur racine x au carré plus 5 المرافق ديالو هو plus 3. داكشي فاش كنضرب الدينوميناتور كنضرب النيميراتور racine carré x au carré plus 5 plus 3 est égal limite x tend vers 2. هنا المقام اش غيعطيني؟ عطيني ايدونتيتي remarquable sous forme de a moins b facteur a plus b est égal a au carré moins b au carré. a au carré يعني racine x au carré plus 5 au carré غيبقى لينا x au carré plus 5 لان المربع كيتحيد مع الجذر.
moins b au carré, moins 3 au carré, moins 9. Là, il prend x à la puissance 3 moins 8, facteur racine carrée, x au carré plus 5 plus 3 est égal, limite, ديما كنبقاو نكتب limite حتى كنبغي نعوض. x à la puissance 3 moins 8, facteur racine carrée, x au carré plus 5 plus 3. هنا x au carré 5 moins 4 هي 5 moins 9 هي 4 هي moins 4 x au carré moins 4. هاني درت دابا المرافق. الا بغيت نعوض مثلا مازال غيكون يبقى عندي شكل غير محدد. لان x على بويسونس 3 moins 8 كتعطينا 0 و x au carré moins 4 كتعطينا 0. اذا ديما ملي كنستعمل شي تقنيه من تقنيات المرافق ولا لابد خصني نختزل عاد نعوض. هنا مازال ما بانش الاختزال. هنا عندي ايدونتيتي روماركابل عاوتاني. هنا x à la puissance 3 moins 8 و x au carré moins 4. Deux identités remarquables. X tend vers 2. X à la puissance 3 moins 8. Il y a x à la puissance 3 moins 2 à la puissance 3. نذكركم بهذه l'identité remarquable de a à la puissance 3 moins b à la puissance 3 est égal, il y a a moins b facteur a au carré plus ab plus b au carré. والتحتانية يعني a au carré دايرة باينة x au carré moins b carré هي a moins b facteur a plus b. يعني هنا a à la puissance 3 moins b à la puissance 3 غنستعملوها هنا و b هو 2. يعني بحال عندنا هنا 2 à la puissance 3 يعني x moins 2 facteur x au carré plus ab يعني plus 2x plus b au carré يعني plus 4 facteur racine carrée x au carré plus 5 plus 3 sur x moins 2 facteur x plus 2. هنا عندي واحد الاختزال هنايا غنختزل ب x moins 2 x moins 2 يبقى لي الليميت ديال x نكتب هنا الصبر باش تبان لكم مزيان. est égal une limite de f de x quand x tend vers 2 est égal limite alors il prend x au carré plus 2x plus 4 facteur racine carrée x au carré plus 5 plus 3 sur x plus 2. دابا ملي اختزلت غادي غنعوض x ب 2 est égal اش غيعطيني هنا 2 au carré هي 4 plus 4 plus 4 هي 12 fois هنا 4 plus 5 هي 9 racine 9 هي 3 plus 3 هي 6 sur 4 12 sur 4 هي 3 fois 6 هي 18. اذا شحال لقيت في الليميت لقيت فيها 18 داكشي اللي كاين في ليماجينيت. إذا عندنا هنا بويسكو ليميت داكشي اللي عندي في الديفينيسيون ديال لا كونتينيتي هو اللي لقيت في الجواب. ليميت f de x quand x tend vers 2 est égal f de 2 est égal à 18. Alors شنو هي لا كونكلوزيون؟ ان لا فونكسيون f كونتينيو. ان لقيت الليميت هي ليماج. دونك f est continue en 2 en x0 est égal à 2. هذا هو الجواب ديال هذا ليكزومبل هذا. يلا نزيد واحد ليكزومبل رقم 2. يلا وصلنا دابا ليكزومبل رقم 2. soit j la fonction définie par j de x est égal à x à la puissance 3 plus 3x au carré moins 4 sur x moins 1 si x différent de 1 et j de 1 est égal à moins 4. La question est étudier la continuité de j en x0 est égal à 1.
يعني بالنسبه لا كيستيون شي مرات تيقول لك ايتودي لا كونتينيتي ولا مونطري كو جي اي كونتينيو. الا قال لك مثلا ايتودي لا كونتينيتي ممكن تكون لا فونكسيون كونتينيو ممكن تكون لي با كونتينيو. اما الا قال لك يعني مونطري كو لا فونكسيون اي كونتينيو ضروري غتلقاها كونتينيو. يلا نجاوبوا دابا على هذا السؤال هذا بنفس الطريقه. عندنا ليماج ديال 1 جي دو اي تيغال موان 4. هنا il suffit de calculer la limite de g de x quand x tend vers à 1. Donc غنحسبوا limite g de x quand x tend vers 1 est égal g de x limite x tend vers 1. هنا g de x هي هاد الفونكسيون هادي x à la puissance 3 plus 3x au carré moins 4. هنا أول حاجة غنعوضو x بواحد. إلا عوضناها نلقاو هنا واحد à la puissance 3 هو واحد plus 3 هو 4 moins 4 0 sur 0 forme indéterminée. وملي كنلقاو هنا forme indéterminée في الفونكسيون راسيونيل ديال الجذرية كنفكرو في التعميل. هنا شنو غنعملو هاد البولينوم هادي اللي كاينه في النيميراتور في البسط. والطريقه باش كنعملو البولينوم يعني كاينين جوج طرق. الا كانت مثلا البولينوم دو دوغري 2 ممكن كنستعملو لو ديسكريمينون ديال طا ولا لا ديفيزيون اوكليديان. ولا كانت مثلا دو دوغري 3 ما يمكنش نستعملو فيها الديسكريمينون. يعني هنا غنستعملو ديفيزيون اوكليديان. نستعملو لا ديفيزيون اوكليديان ديال x à la puissance 3 plus 3x au carré moins 4 divisé par x moins 1. يعني نشوف واش باقي عاقلين على لا ديفيزيون اوكليديان. x à la puissance 3 يعني باش ديروا لا ديفيزيون اوكليديان ديال واحد البولينوم سور ان اوتر بولينوم ضروري خصكم تاكدوا واش هاد لي بويسونس مرتبين. هاد لي زيكسبوزون هادو واش مرتبين ترتيب التناقصي x à la puissance 3 plus 3x au carré moins 4 sur x moins 1. كنبداو من الاول هنا x à la puissance 3 divisé par x هو x au carré. يعني فاش غادي نضربوا x باش يعطينا x à la puissance 3 يعني هو x au carré. x au carré multiplié par x هي x à la puissance 3 وكنغيروا الاشاره هنا كنكتبوا moins x à la puissance 3. x au carré fois moins 1 هي moins x au carré. غادي نكتبوا هنا plus x au carré باش هنا نديروا الجمع. x à la puissance 3 moins x à la puissance 3 0. 3x au carré plus 3x au carré il y a plus 4x au carré moins 4. La même chose 4x au carré divisé par x ou 4x. 4x fois x il y a 4x au carré. غادي نكتبوا هنا moins 4x au carré. 4x fois moins 1 هي moins 4x يعني plus 4x. غادي نديرو هنا لا somme هنايا 0 moins 4 plus 4x يعني ممكنش نحسبوهم يعني غنكتبوهم كلهم ولكن غنبداو ب 4x. كما قلت لكم خص البولينوم ترتيب تناقصي بالنسبه لي بويسونس. plus 4x moins 4. 4x divisé par x هو 4. 4 fois x هو 4x يعني moins 4x. 4 fois moins 1 هي moins 4 يعني plus 4. 0 0. إذا هنا البولينوم هادي x à la puissance 3 plus 3x au carré moins 4 كيفاش غتكتب؟ غتكتب هي x moins 1 عامل لي x au carré plus 4x plus 4. هذا هو التعميل ديال هذا البولينوم باستعمال لا ديفيزيون est égal limite x tend vers 1. غنعوض هذا البولينوم التعميل ديالها هي x moins 1 facteur x au carré plus 4x plus 4 sur x moins 1. وهنا لقيت الاختزال x moins 1 اختزلت ب x moins 1 x moins 1. اشنو غيبقى ليا؟ غيبقى ليا limite x tend vers 1 ديال x au carré plus 4x plus 4. شحال كتساوي هاد الليميت هادي؟ غنعوض x بواحد. هنا 1 زائد 4 زائد 4 هي 9. إذا شحال لقيت في لا ليميت 9
وشحال اللي عطاونا في ليماج -4 يعني مختلفين. يعني ليميت بويسكو ليميت ديال g de x quand x tend vers 1 différent à j de 1. ملي كتكون لا ليميت كتدخل في الصوره كنستنتجوا ان لا فونكسيون ني با كونتينيو. alors la fonction g n'est pas continue. En 1 يعني غير متصل في واحد تنقولوا ني با كونتيني اون 1 ولا اي ديسكونتيني اون 1. يلا وصلنا دابا لنهايه لا فيديو. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا هادشي اللي درنا في هذه الحصه. نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.